شنو اللي يخوف بيا حبيبتي؟ اي عيني، حق الطفلة تخاف، اذا شعرك كاشش جنة جلافة، على الاقل لبس ربطة. عيني، هذا الشعر موضة هسه ويسمونه negro، وينك وين هالسوالف خالة؟ خالة بعينك، انا مواليد 93، بس الوقت متعبني. منين لخالتك؟ مواليد 93 وصايرة قرقمة وجمالة تتنمرين علي. ياهم متمرن عليك؟ ايش تتلوصين انتي؟ تعاي بنيتي ولا تبوعين عليها، خاف تجيك كوابيس. والله هاي العوبة حيل غثتني اليوم وظلت تتعيب على شعري. اصلا شعرك يخبل، يذكرني مارسيلو. مارسيلو منو؟ هيك ما عليك، هاك هذا المحبس مالتي، خليه على الكوميدي، اريد اروح اتوضى. اهو هم وقع على شعري، هسه شي طلعه؟ والله عاد شعرك مثل الثقب الاسود، من يبلع شي بعد اقري عليه.